غالب الله غالب. بالطبيعة معناها تمشي الكورة و عرفش معناها وبتعرف واحد ديما تقعد معناها صحة الملاعب هي الكل، فهمت؟ اتمنى له شفاء و شو نقول لك هكا. نتصور معناها انا مساي معناها مشيت بلوكيت الكورة، هو صابر حب معناها كيما نقولوا بلغة الكورة يقدمها، mais على غالب معناها جات نعرفش ساقه في ركبتي. الحمد لله واحد كيما نقولوا كنت نجم معناها نضرب انا، كنت نجم الله غالب واحد نتمنى له معناها باش يرجع لاباس و ماهوش message. انا قاعد نخدم على روحي، قاعد معناها ندافع على الالوان نتاع الجمعية نتاعي. Essentiel معناها مش قاعدين نخسروا في برشا بوانات توا، كل point بحسابها. ان شاء الله عندنا توا طرح مستير نحضروا له كيما يلزم، وبحول الله نجيبوا 3 points ان شاء الله. لا ما كنتش نستنى، mais واحد ديما معناها ساقيه في القاع وديما لازم يكون معناها واحد ال rendement نتاعو stable، معناها خاطر تعرف جماعة الكبار هذوما ما يصبروش عليك، لازم تكون ديما حاضر، تكون ديما موجود. الحمد لله معناها توفيق من عند ربي الحمد لله. انا ما نتصورش لي منافسه، معناها نتصور لي انا وايمن معناها نحميو ال cage نتاع l'Étoile، donc اللي باش يكون حاضر هو اللي باش يعطي ال plus لاصحابه ان شاء الله.